هاي ناتالي، صباح الخير. صباح الخير. بعد فترة الأعياد وببداية السنة وكمان مع الطقس السقعة اللي عم نعيشه، أكيد بفترة الأعياد صار في عزايم وتجمعات عائلية وبين الأصدقاء، صار في أكل وتلقمش إلى آخره. وبفترة السقعة يعني الواحد بيجوع أكثر. كيف بدنا نقيم ناتالي؟ وين صرنا؟ هل زاد وزننا؟ هل لازم نغير؟ وهل بنتكل على البادي ماس اندكس اللي هو البي ام اي، او بنتكل على ما بعرف في غير اساليب او في غير طرق لواحد يعرف حاله وين صار، واذا صار لازم ياخذ تدابير شوي قويه اكثر؟ مزبوط، مثل ما عم بتقول. هلا اكيد وقت اللي الاشخاص بيزيد وزنها اول شغله بتفكر فيها هي انه تطلع على الميزان، تشوف كم كيلو اخذت وترجع، خاصه بفصل الشتاء نحن عندنا يمكن ميول اكثر تنتحرك اقل، تناكل يمكن اكثر، وهذا بيؤدي لزياده الوزن. دونك المؤشر اللي اول شيء بنفكر فيه هو قد ايه اخذنا، كم كيلو، قد ايه لازم نروح، وين التارجت اللي بدنا نوصل له، اللي هو عاده هدف نحن بنحطه بيكون له علاقه بمعايير معينه محطوطه على الانترنت، محطوطه بريفرنسز معينه، منها المؤشر الكتله الجسديه اللي هو البي ام اي. نحن بنعرف انه وقت اللي يكون البي ام اي بين ال 18 وال تقريبا 25، اقل شوي من 25، بنقول انه هيدا بي ام اي صحي. ونقطة كتير أساسية هي 18 واطي شوي، لا؟ هو هذا الديفينيشن اوف نورمال بي ام اي. 18 هو ثريشولد. هلا في اشخاص بيحطوا معيار معين على بي ام اي معين، معودين انه يكون عندهم وزن على هالبي ام اي هيدا، على هالمؤشر الكتلة الجسدية. بس اوقات كتير يمكن بيزيد وزننا بس بنضلنا بهالرينج الصحي. هلا هيدا شيء منيح، لانه مثل ما يعني الديفينيسيون بتقول انه هو رينج، منه نقطة معينة. أكيد بيتأثر نحن وين لازم نكون، بقد ايه عمرنا، قد ايه عرض السكيلت تبعنا، يعني قد ايه البادي فريم تبعنا، قد ايه بنعمل حركة، قد ايه بنعمل رياضة، كتير معايير محددة. بس أوقات بيزيد وزننا والخطورة على صحتنا بتزيد كمان، لأنه بدنا نعرف شغلة، إنه نحن هي منا بس قصة كيلويات زيادة، هي نمط أكل، هي كمان هالدهون هيدي اللي نحن عم نزيدها، لأنه نحن ما بنزيد غير دهون أكتر شيء. من ممكن إنه نزيد عضل، بس من نزيد أكتر دهون. دونك هالوزن اللي نحن عم ناخده، يا هل ترى وين عم بيروح؟ ومشان هيك الوزن لوحده ما بيكفي، مهم كتير نعرف هل دهون اللي نحن يمكن عم نزيدها او عم ناخذها وين عم بتروح. مشان هيك في دراسه انعملت من سنه، يعني الريزلتس تبعولها انعملوا من ببلشت من سنه، فرجوا انه، وهي دراسه كتير كبيره خاصه وقت اللي نحكي عن السيدات. السيدات لقوا انه حتى اذا كان هالمؤشر الكتله الجسديه عند السيدات صحي، بوزن صحي، وزن كتير واطي اوقات، اذا كان مقاس الخصر عالي، يعني عم نحكي نحن هون بالاجمال، هلا اكيد حسب طول السيدات، ولكن بالاجمال بين فوق 88 سنتيمتر، زاد ريسك الامراض، امراض القلب، امراض السكري النوع الثاني 30% اكثر من اشخاص البي ام اي عندهم نورمال، يعني كمان بنفس الرينج، بس مقاس خصرهم منه فوق هالمعدل هيدا. يعني مقاس الخصر مهم جدا، مهم بعض الاحيان اكثر بكثير من الوزن، من نحن قد ايه عم بيزيد وزننا. اوكي. للي بده ياخذ البادي ماس اندكس، بعتقد بتذكر الفورمولا من ايام الجامعه، كنت عم تعمل كالكول. هلا كنت عم بعمل كالكول. شو اذا بدي احكي عن تبعيتي يا ملا، مش هو الوزن بالكيلو مقسوم على الطول بالمتر، يعني مضروب مرتين. مظبوط. يعني صح، اذا يعني الطول متر و80 فوق متر و80، صح، والوزن او كيلو الوزن مقسوم على اوكي، وما لازم يكون فوق ال 25 مبدئيا. صبت 25 على القد تالك صراحه. هلا البي ام اي برجع بقول اوقات كثير، وتنرجع على هاي الدراسه فرجت انه حتى وقت اللي البي ام اي بيكون فوق ال 25 بس مقاس الخصر واطي، لانه حكينا وعم بيقولوا لي برجي ما فهمنا كيف. اوكي، بناخذ الوزن، بناخذ الطول، عفوا طول، لا بنضربه مرتين، يعني مثلا طولك متر 80 بنضربها مرتين، متر 80 بمتر 80، بناخذ الوزن. انا طولي 184، اوكي، نضربه بحاله ب 184
بيطلع 3.38. ناخذ الوزن وبنقسم الوزن على هالمعدل هيدا. دونك هيدي شغله فينا نستعملها. برجع بقول انا اليوم بدي احكي عن شيء اهم من البي ام اي، لانه حتى وقت اللي البي ام اي يكون بالزياده الوزن بالسيربوا، او حتى ببعض الاحيان في دراسات فرجت انه حتى بالبدانه اذا كان مقاس الخصر واطي الريسك على الصحه اقل. ليش؟ لانه الدهون وقت اللي بتتراكم على البطن هي دهون بنسميها فيسرال فات، بتتراكم بين الاعضاء بالابدومين، يعني حوالي القلب، حوالي بالكبد، بتعرض الاشخاص لامراض كثيره، منها امراض قلب وشرايين زياده، منا كمان السكري النوع الثاني، بصير في عنا كوليسترول اعلى، بصير في عنا الكوليسترول الجيد اوطى. دونك الاشخاص اللي بيكون مقاس الخصر عندهم عالي عندهم ريسك اكثر من غيرهم انه يصير عندهم مشاكل صحه، حتى اذا كان البي ام اي تبعهم نورمال. برجع على موضوع الوزن. في كتير اشخاص بيجوا لعندي بيقولوا لي انا كتير بنتبه على اكلي، بس غيري رفيقتي بالمكتب او زميلتي بتاكل كل النهار، بتاكل فاست فود وبتضلها ضعيفه. دايما بقول لهم مش المهم الوزن، المهم خلص صرنا نعرف انه الحياه انفير. منا انفير، لا، لانه يعني كمان بهيدا ما عم فوت بديباج فلسفي عميق، ولكن بالاجسام وتكوينها انه الناس مختلفه صح. بس برجع على الموضوع، ليش الزميله بتاكل كثير احسن؟ لا، مش احسن، لانه الشخص اللي بيكون عنده وزن صحي ولكن مقاس الخصر كبير، والاشخاص اللي ما بتنتبه على اكلها بده يوصل مرحله، خاصه اذا كان عندها بريديسبوزيسيون جينيتيك، يعني عندها كان استعداد جيني وهيدا موجود، راح يصير مشاكل الصحيه عندها يمكن اكثر من شخص الدهون تتراكم عنده على الارداف ومقاس خصره صحي بس وزنه زايد. دونك نحن ما لازم بس نرتكز على البي ام اي، صحيح عملنا حسابات، بس البي ام اي منه كل شيء. واللي بيعملوا سبور وزنهم اكثر لانه عضلات، ما بتسمعيها الحجه هيدي اكيد. لا مزبوط كرمال هيك انت مش مقتل نعمل منك مقتل نعمل لا اكيد الكتله العضليه بتوزن اكثر، والاشخاص الرياضيين ما بنستعمل عندهم تنقيمهم البي ام اي، لانه نحن بنكون عم نزيد لهم وزن وهو افكتيفمون منه دهون، هو اكثر وزن عضل. طيب سؤال جدي كمان، صح، مش كانه نحن بالشرق الاوسط كانه ما بعرف عظمنا اتقل او جثتنا اكثر، يعني ما بتحس انه في فرق بالمعدل الوزن عنا ومعدل الوزن باوروبا؟ اشخاص من ذات العمر، سيدات ورجال، بيوزنوا اقل باوروبا. ليش؟ مش بالضروره، يمكن انت عم تطلع يمكن على الاوروبيه اللي كثير بيمشوا، اللي بياكلوا قليل، بس كمان نسب لا عم باخذ معدلات بدراسات، مش انه ايه حتى المعدلات نحن منا اعلى من غير بلدان. باوروبا وبامريكا في معدلات شبيهه للاشخاص. هلا يمكن المورفولوجي تبعنا بتختلف، بس والريسك عنا بيختلف، لانه امراض القلب والشرايين الهيبركوليستروليميا اعلى عنا من غير مناطق، بس المعدلات منا كثير نحن عنا اعلى. هلا يمكن في ترند انه تعلى زياده، يعلى الوزن اكثر، لانه صرنا عم نتبع نمط حياه مختلف، عم ناكل فاست فود اكثر، عم ناكل دهون اكثر، وعم نتحرك اقل. دونك نحن وقت اللي نحكي عن الريسك على الصحه، نحن ما لازم بس نفكر بالوزن، ما لازم نقول اوكي هيدا وزنه زايد، هيدا اكيد الوزن له علاقه وبياثر كفاكتور دي ريسك، بس في شيء اهم من هيك اللي هو الدهون اللي بتتراكم على البطن. مثل ما قلت بالاول، في فاكتور جينيتيك، في عامل وراثي هو تقريبا 50%، بس حتى عند الاشخاص اللي عندهم يعني فاكتور جينيتيك، هول الاشخاص لازم ينتبهوا على الدهون اللي بتتراكم على منطقه البطن اكثر من شخص ما عنده فاكتور جينيتيك وعنده دهون على البطن. دونك بالحالتين النظام الغذائي مهم. النظام الغذائي مهم مش بس كرمال بس الوزن، كرمال كمان وين موجوده هالدهون. والسيدات عاده من بعد عمر المينوبوز بيصير الدهون تتراكم اكثر على منطقه البطن، مشان هيك الريسك عندها بيعلى خاصه بعد المينوبوز، لانه هرمونات الاستروجين كل هالهرمونات هي بتصير تاثر، بتوطى وبتاثر سلبا على صحتها. دونك مهم كثير ننتبه، ناخذ الريبامتريك الميسوره وناخذ مقاس الخصر. طيب اعطينا ستاندردز، لانه صرنا نعرف كيف واحد بيقدر يحسب البي ام اي. شو الستاندرد لسيدات ولرجال
اذا اخذوا الماسوره واي خسرون؟ هلا ستاندردز بيختلفوا من بلدان للتاني، من يعني اذا كنا جايين من منطقه معينه طولنا نحن قصار او كنا طوال، المقاسات بتختلف. بس بالاجمال اذا بدنا ناخذ ستاندرد وسط، اكيد حسب طول كل شخص، ما رح نفوت بالتفاصيل، بس بالاجمال ما خص الطول. ما هي الفكره انه ما خص الطول. لا يعني خص الطول، لانه اذا كان شخص كتير طويل مقاس خصره خلينا نقول 80، مش مثل وقت اللي يكون شخص طوله 1.50 م مقاس خصره زيت مقاس الخصر. دونك الطول له علاقه. مثلا باسيا بالصين الستاندردز اوطى من بامريكا، لانه اطول بامريكا ولانه غير مورفولوجي. هلا بالاجمال لازم مقاس الخصر عند السيدات ما يكون فوق 88 سنتيمتر، وعند الرجال ما يكون فوق ال 94 سنتيمتر. هلا لعند الرجال في بعض الريفرنسز بتقول 102، بس خلينا ناخذ اللور بيرسنتايل، لانه نحن بالنهايه منا كثير طوال. هلا اذا كان الشخص طويل اكيد بيكون عنده مارج شوي اكثر. وبرجع بقول اذا اخذنا مقاس الخصر، هي اول شيء نسبه الدهون. يعني فينا نكون نحن مقاس خصرنا منيح، البي ام اي تبعنا منيح، بس نسبه الدهون عندنا عاليه وعم تتراكم الدهون بمنطقه البطن. دونك هي منا بس شغله وحده لازم نقيمها. لازم ننتبه اكيد على الوزن، لازم اكيد ننتبه انه ما نعمل كرش. الرجال خاصه بيزيد عندهم مقاس الخصر بالاجمال، بينسحوا من بطنهم. بس كمان لازم ننتبه لشغله ثالثه اللي هي نسبه الدهون بالجسم. واذا شي مره حدا زار جيم في ترينرز بياخذوا يسات، اول مره كنت شايفهم بياخذوا يعني سماكه العضل، بس اكيد في كمان هي بياخذوا يمكن البليكوتاني بالإجر بيعملوا في كمان طرق ثانيه نقدر نقيم نسبه الدهون. فينا ناخذ الدهون على البطن، هول الدهون منهم الدهون اللي عم بحكي عنهم، منهم الدهون اللي ممكن يأثروا على الصحة. هول الدهون بنسميهم سبكوتينيس، يعني دغري تحت الجلد. نعم. هلا دهون هي لها علاقة بنسبة الدهون بالجسم بالإجمال، بس ما لها علاقة، ما بتعطينا مؤشر بنسبة الدهون اللي حوالي البطن، واللي هيدي اللي بتعلي الالتهابات وبتعلي الريسك لارتفاع الكوليسترول. عم نحكي عن الكرش، يعني عم نحكي عن الكرش 100%. مشان هيك لازم في فحوصات، بس نعمل بايو الكتريكال امبيدنس او حتى غير فحوصات، او حتى يمكن سكان او دكسا. هول انواع من الفحوصات بتقلنا الدهون الفيسرال دهون، يعني الدهون اللي حوالي البطن بين الاعضاء قد ايه نسبتهم. هي هيدي المهمه، اهم كمان من نسبه الدهون الجنرال بالجسم. بس ما بيعني هيدا انه هدول منهم مهمين، لانه كمان هيدا فاكتور دو ريسك لوحده. نعم. هالدهون يلي بنحكي عنها على طول وكأنها على الوجه، على البطن الى اخره، قلت هلا داخل الاعضاء، هل الدهن بيدخل جوات الجسم؟ اكيد، او بيبقى بس تحت الجلده؟ لا يعني أكيد. على الشكل الخارجي. اكيد الدهون نوعين، اذا بدنا نعملهم سامبليفي، نوعين. في نوع اللي بيتراكم تحت الجلده، دغري تحت الجلد. مشان هيك بس نمسك حوالي البطن في بلي كوتاني كمان على الزند، هيدول الدهون عاده اللي بتكون سبكوتينيس، يعني دغري تحت الجلد. بس في دهون بين الاورجنز، اوقات بتدخل على العضل، بتفوت بين انسجه العضل، بتفوت بين الاورجنز. مثلا بالكبد بيصير في شحم على الكبد، وقت اللي بيصير في تراكم دهون، وقت اللي بنقول هالشخص عنده شحم على الكبد، ليش؟ لانه صار عنده تراكم الدهون بهالمنطقه هي. دونك الاشخاص اللي بيكون عندهم مقاس خصر عالي وعندهم ريسك اكثر انه يكون عندهم كمان شحم على الدهون. نحن رح ننهي فقرتنا بهيك، ما بعرف لفقت على هالموضوع، انه نشرب مي حتى بالشتاء، حتى اذا سقع، وحتى هلا المي مهمه اكيد، بس في اشياء اهم. النظام الغذائي مهم، الحركه مهمه، والستريس كمان بياثر، الضغط النفسي. ما كان عندنا وقت كافي نحكي عن الموضوع، ولكن كمان لازم الموضوع، بس نرجع بنرجع بنحكي عن هالموضوع. واكيد صحتنا بالنهايه اهم من كل شيء. ميرسي ناتالي، ثانك يو فيري ماتش. نيكست نيتشر.